Alors, من بين الحالات عاوتاني اللي تنستعملوا فيها لا فاكتور دافوار هي الا كانت عندنا اون ريدكسيون فينانسيير اللي بيان سور اللي هو ليسكونت دو ريغلومون سوبليمونتير كما قلت تنعنيو بها بانها اور فاكتور دو دوا اور لا فاكتور انيسيال يعني جات من بعد ما درت لا فاكتور الاصليه. Bien. Alors, l'escompte convenu ultérieurement à la facture initiale, qui est من بعد la facture initiale de l'achat ou de la vente, est traité de la même manière que si elle est accordée sur la facture initiale. يعني تطبق عليه بنفس الطريقه اللي تنخدموا كما كان عندنا في لا فاكتور انيسيال، ولكن كاين بزاف ديال الحالات داكشي علاش غنشوفوا بزاف ديال لي زيكزامبل باش نتعرفوا على الحالات الممكنه لانها اللي غتكون قدامنا في لي زيكزامون في لي زيكزارسيس. Bien. Alors en général, بالنسبه للescompte c'est une réduction. Alors c'est une charge pour le fournisseur اللي تنسجلوها في لو كونت اللي هو 6386 escompte accordé. هنا ما عندناش ديك التسعود في الكاتريام بوزيسيون، ça veut dire charge produit. C'est clair ماشي بحال لي ريدكسيون كوميرسيال. Alors chez le fournisseur escompte accordé charge. Alors pour le client بالنسبه ليه c'est un produit اللي تنسجلوه في لو كونت اللي هو 7386 escompte obtenu pour le client. Alors غنبداو باول اكزومبل ديالنا اللي هو اكزومبل تري سامبل. سي كلير. الوغ كما شفنا في لي ريدكسيون كوميرسيال انه غتعطى واحد ريدكسيون فينانسيير اللي المونطون ديالها محدد ديجا عندنا، يعني ما غنحسبوا ما والو. بيان. الوغ لو 36 2020 لو كليون ايماني اوبتيان خدا من عند الفورنيسور، لان ديما الفورنيسور هو اللي تيأكوردي هو اللي تيعطي ان اسكونت دو ريغلومون de 800 dirhams hors taxe. عطا واحد ليسكونت دو ريغلومون الكليون ديالو ديال 800 درهم TVA 20%. Le fournisseur lui adresse le même jour l'avoir numéro A29. اذا صيفط ليه هاد l'avoir la facture d'avoir اللي تنشوفوها اللي هي A29. Alors toujours fournisseur هنا le client هنا avoir لان c'est une réduction hors facture de droit. C'est bien le 36 2020 اللي هي لا دات ديالنا avoir numéro A29 اللي هي référence. Alors l'escompte كما قلنا هنا ما كاين لا تماره لا والو، سي تري سامبل المونطون ديالو واجد 800 درهم، تتبقى غير لا تي في اللي خصك تطبق عليه. الوغ تي في 20% شدينا 800 ضربناها في 20% عطاتنا 160. Bien. Alors en général جاتنا في التوتال ديالنا لو نت ا فوتر كريدي تي تي سي اللي هو 960 درهم. الوغ بالنسبه لا كونطابيليزاسيون شي الفورنيسور سي تري سامبل. الوغ اول حاجه غنبداو بلا دات اللي هو 36 2020. الوغ هنا خليت لي زيليمون اللي كانوا عندنا بحال في لي ريدكسيون كوميرسيال، سي با لا بين باش عندنا نشونجيهم يديو لنا الوقت. الوغ اول حاجه كما قلنا غنسجلوا بالنسبه للفورنيسور بالنسبه ليه سي اون شارج اللي غنسجلوها في لو كونت اللي هو 6386. الوغ في هذه الحاله غيكون عندنا ان اسكونت اكوردي بور لو فورنيسور. المونطون هeureusement عطاو لينا واجد سي بيان، نتمناو بقى يعطيو لنا ديما واجد، ديما يعطيكم الامور واجده باش انكم تهناو، ولكن كوميم خصكم تعلموا لما كانش واجد كان بورسونتاج كيفاش نحسبوا. الوغ تي في فاكتوري، الوغ تي في فاكتوري عندنا اللي هي 160 سي بيان. الوغ اون توتال هنا خاص حنا الفورنيسور خصنا نخلصوا لو كليون ديالنا بيسكو ما كاين حتى موين دو بايمون. الوغ لو كليون ديالنا غيبقى يتسنى 960 درهم 960 درهم. الوغ افوار نيميرو A29. Bien. Alors هادشي اللي عندنا بالنسبه ليسكونت ديالنا pour le fournisseur. شفتوا سي تري سامبل راك بحال اللي عندنا في لا فاكتور انيسيال اسكونت اكوردي بالنسبه لو فورنيسور. الوغ هنا تتعرفوا لا تي في كما طبقنا القاعده ديالنا توجور في لي ريدكسيون كما قلنا فينونسيير ولا كوميرسيال تنكونستاتيو الريدكسيون. ها هو مثلا ليسكونت كونستاتينا ها هو بالنسبه لنا اون شارج. بور لو ريست داكشي اللي غيبقى لك في لا فاكتور تانوليه، لان هنا التي في بالنسبه للفورنيسور راه تي في فاكتوري. لاحظوا هنا راه ردينا للديبي سي اون انولاسيون. الموين دو بايمون الكليون في الاصل خصو يكون في ديبي سي كلير اللي هو البلاصه ديالو الديبي، ولكن هنا انولينا الموين دو بايمون ورجع عندنا او نيفو ديال الكريدي لان حنا الفورنيسور اللي ولينا خصنا نخلصوا. Alors on passe maintenant pour la comptabilisation chez Imani اللي هو le client. Alors le client ديما تيستافد من l'escompte بالنسبه ليه سي ان برودوي. الوغ هنا غيكون عندنا ان اسكونت اللي هو اوبتونو اسكونت اوبتونو دو ميم مونطون اللي هو 800 7 برودوي بيان سور 7386 لا دات 36 2020. الوغ بالنسبه لا تي في هنا لا تي في حتى هي اون انولاسيون لان تنعرفوا بان لا تي في ريكوبيرابل سور شارج نورمالمون تتكون في ديبي
ولكن بيسكو هنا غتنقص ليا من تي في اذا خصني انولي داك المونطون ديك لا ديفيرونس. الوغ هنا ردينا او نيفو ديال الكريدي ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج توجور نفس القاعده نكونستاتي ريدكسيون وداك الشيء كامل اللي غيبقى ليا في لا فاكتور تندير ليه الانولاسيون. اذا هنا ملي درنا الانولاسيون ديال لا تي في ب 160 الوغ تيبقى لينا لو نت بيسكو الفورنيسور ما صيفط لنا حتى حاجه د الفلوس اذا غنبقاو نتسالو هذا المونطون اللي هو 960 درهم. بيان الوغ جو بونس بان الامور راها سهله وواضحه بالنسبه ليسكونت لان ما تيتغيرش بزاف يعني تقريبا راه بقات لينا بحال كما كان عندنا في لا فاكتور انيسيال راه كما عندنا في لا فاكتور اللي هي دافوا سي بيان. الوغ هنا لا ديفيرونس اللي كاينه هي ديك لا تي في اللي تتانولا والموين دو بايمون اللي هو تيتانولا ولكن تقدر انه يتغير. الوغ بور سا فير تري اتونسيون لا ديالكم من لي موين دو بايمون. هذا بالنسبه لنا ليكزومبل الاول. الوغ غندوزو ليكزومبل الثاني. الوغ ليكزومبل الثاني اللي غنشوفوا فيه بانه عندنا اون فاكتور اللي هي لا فاكتور دو دوا لا فاكتور انيسيال اللي فيها المارشانديز ريميز نت كوميرسيال تي في نت ا بايي تي تي سي بياس دو كاس نيميرو 12 تري بيان. الوغ هنا الله يرضي عليكم ما غتكونسونطراش على نهائيا على هاد لا فاكتور دو دوا ما غنديرش لا كونطابيليزاسيون. الوغ غنهتم انا غير بلا كونطاب ماشي بحال اللي وريتكم في لي ريدكسيون كوميرسيال. هنا غنتكونسونطرا غير على لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لا فاكتور سي كلار هاد لا فاكتور دافوار هادي. بيان الوغ هنا بالنسبه لينا في هاد الحاله ديال هاد لا فاكتور هادي اللي عندنا بالهاشمي اللي هو لو فورنيسور شنو دار هنا باش نديرو كوبي كولي اللي غيكون تقريبا نفس لي زيكريتور. الوغ ادريس ا ايماني اللي هو لو كليون ديالو اون فاكتور دافوار يعني من مورا هاد لا فاكتور دو دوا كونستاتون ان اسكون دو 1% يعني فيه ان اسكون دو 1% اوبليي اللي نساه ما داروش في هاد لا فاكتور انيسيال. الوغ هنا خصنا نشوفوا ليسكونت كيفاش اننا غادي نطبقوا. بيان الوغ كما قلنا الا كانت عندنا اون ريدكسيون تكون كوميرسيال ولا فينونسيير من بعد لا فاكتور وعطاونا بورسونتاج بحال هنا ما عطاوش لينا واجده ماشي بحال ليكزومبل الاول سا كلار. الوغ ليكزومبل الاول عطاونا المونطون واجد ديال 800 دابا لا ما عطاوناش المونطون واجد. الوغ بور سا شنو خصنا نديرو خصنا حنا نحسبوا. الوغ باش غنحسبوا شنو خصنا نديرو خصنا نرجعوا لا فاكتور انيسيال ونقول هاد ليسكونت هذا كون كان عندي هنا فين غادي يجي في البلاصه ديالو. الوغ غيكون قبل الريميز لا ما يمكنش لان قلنا ديما ريدكسيون فينونسيير تتكون مورا الكوميرسيال اذا نفوت الريميز فوت نت كوميرسيال تي في الوغ تنعرفوا بان تي في تتجي مورا لي ريدكسيون مع مرات تتكون قبل لي ريدكسيون سا كلار. اذا هنا خصو يكون قبل تي في او مورا الريميز اذا غيطبق على اش جا في النت كوميرسيال غيطبق علينا على هاد 45000 سي بيان. اذا غنجي هنايا شنو غندير اونتر بارونتيز لا باز د كالكول ديالي ديال هاد ليسكونت اللي هي 45000 مضروب فاش مضروب في 1% هكذا لقيت لا باز دو كالكول. ترجع ديما لا فاكتور انيسيال ونقلب اذا خصو يكون قبل تي في ويجي مورا هاد الريميز اذا غيطبق لينا على اش على هاد 45000 سي بيان. اذا هنا غنشد 45000 غنضربها بيان سور في 1% راه باينه غتخرج لي 450 باش تبان لكم 45000 مضروبه ب 0.01 يخرج لي 450 درهم. اذا هنا بالنسبه ليا غنحط 450 درهم وشنو غتجي موراها غتجي موراها لا تي في. الوغ لا تي في مضروب ب 0.2 اللي هي التي في جات 90 بيان. الوغ هنايا بالنسبه لينا 90 ديال اش هادي ديال التي في المونطون نحيدو. الوغ لو نت ا فوت كريدي تي تي سي شحال تجي هي 450 زائد 90 الوغ غتجينا 540. اذا هنا خص الفورنيسور يخلص لو كليون ديالو 540 درهم سي بيان. الوغ هنا في هذه الحاله مثلا هنا لو نفرض هنا حيت كان عندنا غير نت كوميرسيال و تي في لنفرض انه كان عندنا ديجا واحد ليسكونت ديجا كاين اسكونت هنا. الوغ هنا ملي كان عندنا ديجا اسكونت ممكن ان ليسكونت يجيو مورا ليسكونت ماشي مشكل سا كلار لان اسكونت مور ليسكونت ماشي مشكل غير ما يكونش ليسكونت قبل شي ريدكسيون كوميرسيال يعني غابي ولا غوميز ولا ريسور ما عمرو يكون قبل منه سي بيان. اذا لا كان عندك هنا ديجا اسكونت هنا غتمشي لا باز دو كالكول ديالك اللي غتاخذ هو لو نت فينونسي ديك الساعه هنا هاد 45000 اللي خدينا النت كوميرسيال كون كان عندنا مثلا هنايا شي اسكونت واحد اخر ديجا وعندنا النت فينونسي في ديك الحاله غنمشي نطبقوها على النت فينونسي لان ما عندناش مشكل انه اسكونت يجي مورا اسكونت سا كلار. اذا في ديك الساعه كنا ناخذوا النت فينونسي ونضربوه في البورسونتاج غيعطينا المونطون ديالنا ونحسبوا لا تي في سا كلار.
Bien, alors on dozo la comptabilisation. Alors, la comptabilisation, le 8, 4, 2020. Alors, c'est la même chose. On a un escompte accordé par le fournisseur. Le montant de 450. L'annulation de la TVA, les 90, ça fait d'abord l'amort تكون واضحه. ديما تتكونستاتي الريدكسيون ديالك واش شارجو لا برودوي اي لي زيليمون اللي تيبقاو لك في لا فاكتور هادو كلهم تدير لهم الانولاسيون. او لا ميم شوز بالنسبه للترونسبور والومبالاج هادو واخا يكونوا عندك الا كانت عندك اون ريدكسيون سوبليمونتير سوا كوميرسيال ولا فينونسيير ما تنعاودوش نحطوهم. سي كلير؟ بيان. الوغ هنا اون توتال هاد لو كليون ديالنا حنا ما خلصناش الوغ يبقى يتسنى 540. الوغ بالنسبه لنا هنا في الريفيرونس ديالنا غتكون عندنا ا ماشي ا غير نيميرو 15 نيميرو 15 سي بيان. الوغ بالنسبه لو كليون غنغيرو لا دات دو لوبيراسيون اللي هي لو 8 4 2020. الوغ escompte obtenu bien sûr اللي بالنسبه لنا c'est un produit en tant que client. alors اللي هو 450 l'annulation de la TVA اللي هي 90 اي هنا بيسكو الفورنيسور ما خلصناش لان حنا هما الكليون الفورنيسور ما خلصناش الوغ غنبقاو نتسالوه شحال غنبقاو نتسالوه 540 درهم. بيان الوغ هنا فاكتور نيميرو 15. الوغ هادشي اللي عندنا في لا كونطابيليزاسيون. لاحظتوا لا كونطابيليزاسيون تتبقى هي بالنسبه لي سكونت ماشي بحال شويه لو كا ديال لي ريدكسيون اللي هما كوميرسيال. بيان الوغ هنا غنمشيو اخر حاله اللي هو ليكزامبل الثالث اللي غيكون عندنا. في الحاله الا كانت عندنا اون ريدكسيون عاوتاني غنقل هاد لي زيكريتور باش يبقاو عندنا. بيان نسيري واحد السو دو باج باش ننقل لا باج موراها. الو هنا مزيان تنخدم قدامكم بالوورد يعني حتى الوورد راه تستافدوا شنو تندير كيفاش ندير لي زيكريتور. بيان الو هنايا غندوزو لاخر اكزومبل اللي هو ليكزومبل الثالث كما شفنا. الو هذا من بعد ما تتكون عندنا واحد الروتور قلتو ولا هذا الروتور. بيان الو عندنا هاد بيان سور لا فاكتور هي لا فاكتور دو دوا الانيسيال وعندنا هذه ديال الروتور. الو انا غنكون انتريسي باش غير بلا فاكتور هذه اللي بيان سور اللي هي لا فاكتور دافوار. نزا نحطها هنا باش نخدمها ديريكتومون قدامكم. نخليو هادو يكونوا باينين لينا بحال هكذا بحال اللي درنا في ليكزومبل اللي قبل. في ليكزومبل ديال لي ريدكسيون اللي هما كوميرسيال. الوغ غير هنا عندنا ان اسكون بالهاشمي اللي هو لي فورنيسور ادريس ا ايماني اون فاكتور دافوار نيميرو 2 كونستاتون ان اسكون. عقلتو قبيله كنت ندير des réductions commerciales, d'abord une réduction financière. Un escompte de 2% sur le montant net des marchandises conservées sur la facture de droit. Alors, هنا إلا كنتي غتحسب شي ريدكسيون كان فيها داير واحد الروتور الوغ ضروري تنقص داك الروتور. الله يرضي عليكم ضروري تنقص الروتور. الوغ بور سا بور كالكولي هاد ليسكونت ديال 1% 1% وغنصدعونا عليها ولكن ماشي مشكل حنا باغيين نتعلموا غير نحسبوا. الوغ هنا غنفتح لنا البارونتيز باش نحط شنو نحط لي جوستيفيكاسيون ديالنا. الوغ نفس السؤال غنقول الا كان عندنا ان اسكونت كون كان نورمالمون هاد ليسكونت غيتزاد هنا فين كان غتكون بلاصتو. الوغ هنا لاحظوا ديجا عندنا ان اسكونت سي بيان. اذا هنا بالنسبه لينا عندنا نيت كوميرسيال ها هو وعندنا اسكونت ديجا نيت فينونسيي وعندنا لا تي في. اذا هنا بالنسبه لنا هاد ليسكونت هذا ما عنده علاقه بالترونسبور يعني خصو يكون قبل. اذا هنا غنمشيو ديريكتومون نيت فينونسيي. نورمالمون كون كان عندنا هاد ليسكونت ما كاينش روتور كنا غنشدو غير هاد النيت فينونسي اللي هو 10692. طبيعه الحال لان ليسكونت خصو يكون قبل تي في وغيجي مورا هذا اذا غيطبق على ايش على نيت فينونسي. اذا 10692. الوغ بالنسبه لنا هاد 10692 كون ما كانش عندنا الروتور كنا غنشدو غير هاد النيت فينونسي ونضربوه في هاد البورسونتاج غيعطينا لي سكونت ديالنا نحسبوا عليه التي في وسالينا سي بيان. ولكن بيسكو هنا كاين واحد الروتور سي كلار هذه لا فاكتور لا فاكتور دافوار من بعد الروتور. الوغ هذه اللي غتخلي بالنسبه لنا اننا خصنا نقصوا الروتور وغتشونجي تعطينا اختلاف. الوغ كما قلت لكم ديما تناخذوا نفس لا باز. الوغ في لا فاكتور انيسيال لا باز اللي خديتيها شنو هي هو لو نيت فينونسي. اذا هنا لا ميم شوز حتى في لا فاكتور دافوار غناخذ لو نيت فينونسي. اذا هنا ندير 10692 اللي هي لو نيت فينونسي ديال لا فاكتور الاصليه ناقص لو نيت فينونسي
ديال لا فاكتور ديال الروتور اللي هي لا فاكتور دافوار كي كونستات لو روتور. الوغ هنا ناقص 5000 ديما تاخذ نفس لا باز 5346 سي بيان. ونضربو في طبيعه الحال من نحسب لا ديفيرونس نضربها في 1% اللي هو لو بورسونتاج ديالي. سي كلير. الوغ هذه هي لا ديفيرونس اللي كاين. الوغ هنا غنمشي لي كالكول ديالي باش نحسبهم. بالنسبه ليا 10692 الله ما نكون ما غلطش 5346 ناقص 5346 مضروبه في 0.01 الوغ غتخرج 53.46 53.46. اذا هنا ثلاثة وخمسين فاصلة 46 سي بيان. نعاود الكالكول لأن بوتيت ممكن نرجع النص ماشي مشكل نعاود الكالكول. إذا عندنا 10692 ناقص 5346 النص هي هذيك جات 5346 ضربناها في 0.01 اللي هو ليسكونت ديالنا ديال 1% جات 53.46 سي اكزاكت. الوغ 53.46 اللي هو المونطون ديالنا نضربو في تي في لان من بعد عقلتو فين وقفنا في النيت فينونسي. هنا النيت فينونسي غنكملو. الوغ مورا النيت فينونسي شنو عندنا ترونسبور قلنا ما تنعاودوش نحطوه. الوغ شنو موراه لا تي في اذا تي في غنضربو في 0.2 غتجينا 10.692 بيان. الوغ راه غنديرو لاغونديسمون ديالنا بطبيعة الحال 10 غتجي غير 69 اذا 9 موراها 2 صافي سي بيان. الوغ دابا غنحسبو المونطون طوطال. اذا عندنا 53.46 هذا الاور تاكس زائد تي في اللي هي 10.69. نعاود نذكر فيما غتكون ريدكسيون سي كلير غتكون تي في علاش لان ديما الريدكسيون تنقص لينا من المونطون وطبيعه الحال لا تنقص من المونطون راه حتى التي في تتنقص وداك المونطون اللي تيتنقص خصنا نانوليوه باش يتنقص من في لا كونطابيليتي. هنا راه تنقصوه بالحساب ولكن في لا كونطابيليتي كيفاش تنقصوه بالانولاسيون. ان في لا كونطابيليتي اي حاجه بغينا نقصوا منها تنخدموا بلانولاسيون يعني بلا كونتر باساسيون. بيان اذا قلنا 53.46 زائد 10.69 غتعطيني 64.15 بيان. نحطو قدامها بلس باش تبان لينا هاد الماجوراسيون هادي. الوغ هكذا لي كالكول غيكونوا في هاد الحاله الا كان عندك بيان سور واحد لا فاكتور انيسيال وجا موراها روتور عاد جات موراها اون ريدكسيون اللي هي فينونسيال. الوغ في هاد الحاله هادي بالنسبه لا كونطابيليزاسيون لاحظوا ما غتختلفش نهائيا ديما نفس الحاجه غتختلفوا غير لي دوني ديال لا دات وداكشي. الوغ 29 2 2020 الوغ اسكونت اكوردي المونطون ديالو في هاد الحاله هادي اللي هو 53.46 ديما شارج. الوغ انولاسيون دو لا تي في اللي تنقصات بشحال ب 10.69 اي لو مونطون اللي غنبقى نسالو للكليون ماشي غنسالوه راه الكليون هو اللي غيتسالنا لان انا فاكتور دافوار انا فورنيسور خصني نخلص الكليون غيبقى يتسالني الكليون 64.15. الوغ افوار نيميرو 2 بيان. Alors j'espère كل حاجه بلاصتها 29 les comptes ainsi de suite. Bien. Alors on passe maintenant pour le client. Alors le client ديما بالنسبه ليه غيبقى عنده ان اسكونت اكوردي لان بالنسبه ليه سي ان برودوي ولكن قبل نبدلوا لا دات لو 29 2 2020. الوغ هنا بالنسبه لينا ان اسكونت اللي هو اوبتونو ب 53.46. الوغ الانولاسيون دو لا تي في قلنا نقصات شحال 10.69 اي بيان سور هنا انا الكليون غنبقى نتسال لو فورنيسور. لاحظتوا الفورنيسور جاي في الديبي ماشي بلاصتو نورمالمون فورنيسور سي ان كونت دو ديت اللي تيكون او نيفو ديال الكريدي ولكن بيسكو العكس دابا هنا انا كليون اللي تنتسال الفورنيسور ديالي داكشي علاش رديناه للديبي سي كلير انولاسيون. بيان الوغ هنا بالنسبه لي غنبقى نتسال الفورنيسور ديالي شحال غنبقى نتسالو 64.15. الوغ افوار نيميرو 2 افوار numéro 2. Bien.
الوغ هادو هما الحالات اون جينيرال اللي غادي ممكن انهم يكونوا عندكم في لي زيكزامان وفي لي زيكزارسيس بالنسبه لي ريدكسيون سوا كوميرسيال سوا فينونسيير. الوغ تنتمنى بان الامور كلها تكون مفهومه، و سي سور بان هادشي خصو يتعاود ويتعاود وتحطو قدامك من تكون تخدم لي زيكزارسيس. علاش؟ باش تشوف الحاله اللي عندك هنا وتشوفك بحال اللي عندك في ليكزارسيس وتتستافد منها وتاخذ لي زيكريتور، ومره على مره اكزارسيس على اكزارسيس داكشي تيبقى يلصق لينا في الراس. وطبيعه الحال الا كانت شي اسئله مرحبا بها. Alors on s'arrête bien sûr à ce niveau et à la prochaine séance, Inch'Allah.